السلام عليكم خوتاتي كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ لاباس عليكم؟ اول طيبه كي دايرين مع الوقت؟ ها هو الصديق ديالي جا، يوسف برو. فين اخا يوسف؟ والله لا صافا الحمد لله. كي داير؟ كلشي مزيان؟ احوال طيبه؟ كلشي على خير؟ معكم لو ميور فلوغور. معكم الميور كوتشين وادا. En fait, Akram, un mec de dingue, un mec vraiment rien à dire que de dire que c'est mon fiston. الله يحفظك، شكرا، بارك الله فيك. كما كتشوفوا انا جالس يعني في واحد القهوه جميله بزاف ومريحه، وصراحه الله كنلقى راحتي في هذه البلاصه هذه مع هذا الصديق بالضبط، كنلقى معاه راحتي. اليوم غادي نوريكم واحد الموضوع اللي هو مهم. الاخ يوسف يعني استفدنا معاه بزاف، استاذ حقيقي وكوتشين حقيقي. نخليكم معاه وتشوفوا هذا الموضوع هذا شحال جميل بزاف، ونتمنى انكم تستافدوا. واللي بغى شي استشاره ولا اي حاجه غنخلي النيميرو التليفون ديالو. مرحبا بكم كاملين. Bonsoir les amis, j'espère Inch'Allah que nous en plein santé. Alors aujourd'hui avec une autre séance de le coaching mental et avec un sujet qui est hyper important. Le sujet qui est ce qu'on appelle le coaching mental et la psychanalyse. Un sujet qui est hyper important اللي كنحتاجوه vraiment في la personnalité ولا في الحياة الشخصية ديالنا، واللي هو comment acquérir une forte personnalité, ou comment acquérir un moi qui est fort en fait. Alors en fait, dans la psychanalyse comme dans le coaching mental, pour acquérir une forte personnalité et un moi qui est fort, vraiment il faut avoir 3 points. Les essentiels. Et alors, les 3 points en fait, un, ne pas faire la métastase. 2, et méfiez-vous en fait du lamento. Et 3, assumer sa responsabilité. Alors pour être plus professionnel et plus tangible en fait, غادي نشوفوا هذه 3 points في واحد الكتاب اللي qui est hyper important, un best-seller dans le coaching mental et dans le coaching professionnel. هذا الكتاب اللي هو هذا سميتو Gagner un impact, développer votre charisme, votre leadership et votre influence ديال Sandrine Mayfreight. Alors نبداو en fait هذا السوجي هذا السوجي كيلعب لنا واحد الدور مهم عندنا حنا كوم اتر هيومان وفي العلاقه ديالنا مع لي زيتر هيومان اخرين ولا في لو ميليو دو ترافاي ديالنا، اللي هو كيفاش انا نكون واحد الانسان اللي مؤثر، واحد الانسان اون فيت اللي عنده ان موا فور، اون بيرسوناليتي فورت. الوغ هاد لي 3 بوين قلنا عندنا ne pas faire la métastase, 2 en fait méfiez-vous du lamento, et 3 en fait assumer sa responsabilité. Le premier point. Alors ne pas faire la métastase. D'abord c'est quoi la métastase? La métastase c'est un terme à la fois تيدخلنا في le domaine médical et في le domaine ديال la psychanalyse. في le domaine médical يعني في المجال ديال الصحة. La métastase فاش يكون عندنا لا قدر الله واحد الانسان en fait اللي كيعاني لنا من une maladie grave comme le cancer، وتيكون داك لو كونسير عنده في واحد لورغان، فاش يتنقل داك الكونسير من العضو هذه كتسمى لنا une métastase. Maintenant la projection ou l'isqat ديال هذا le terme هذا في le domaine ديال la psychanalyse c'est quoi? C'est lorsque تيكون عندنا واحد الشخص en fait تيولي ما تيتحملش المسؤوليه ديال ان بروبليم ولا ان تروبل بسيشيك ولا شي مشكل عنده، ودائما ان فيت يديبلاسي لا ريسبونسابيلتي منه هو لدوطخ جون. كومون باغ اكزومبل انا عندي مشكل في الخدمه، سي توجور ما تنقولش ماشي انا هو الجوهر ديال المشكل، ولكن سي توجور تنديبلاسي لو بروبليم لاش الاداره المدير ديالي لو بوس ديالي، ولا باغ اكزومبل انا ما خدامش اشنو تنقول المشكل في الدوله، المشكل في هذه، et alors c'est toujours je ne me responsabilise pas. Alors le deuxième point en fait qui est plus important, à ne pas faire le lamento, s'il vous plaît mes amis. Est-ce que vous savez c'est quoi le lamento ou là le fait de se lamenter, se plaindre ou تتشكى؟ كاين واحد الناس 2 hommes sur 3 كتلقى en fait c'est toujours واحد لا بيرسون اللي كيتشكى دائما عنده دي بروبليم، اللي تلقى معاه تلقى معاه بيان سور تيتشكى ليه، يعني en fait في لو دومين ديالو ولا في المجال ديالو c'est toujours il propage واحد لينيرجي اللي نيجاتيف. كما كتعرفوا بيان سور حنا نو سوم دي زيتر هيومان، يعني كتجينا شي اوقات اللي كنطيحوا في دي باتوس كي سون فورت، يعني كنحتاجوا لمن نعاودوا، كنحتاجوا فريمون لمن نتشكاو، سي نورمال، ولكن il faut choisir les gens. يعني تقدر تشكى على الزوجه ديالك، على النامي البيست فريند ديالك، وحتى الزوجه ديالك وحتى لامي ديالك، سو ني با توجور، لحقاش حيت نوليو تنتشكاو على هذا وعلى هذا وعلى هذا اون فيت افيك لو طون الناس كيملوا منا. يكون فو سافي الناس شنو كيبغيو؟ الناس كيبغيو واحد الانسان كي فور، واحد الانسان اللي تيديجاجي واحد لينيرجي اللي بوزيتيف، واحد الانسان اللي اون فيت عنده واحد لا جوا دو فيفر. اوكي حنا كنجذبوا لهاد الناس هادو، كيعطينا واحد الانفلونس، كيعطينا واحد لو كاريزم، كيعطينا اون فيت ان ليدرشيب، واحد القياديه اون فيت، ان ليدر اون فيت ولا واحد القائد
c'est quelqu'un en fait qui sait comment dribbler, comment jongler avec les problèmes. ماشي واحد الانسان اللي كيتهرب من les problèmes. Comment on dit. Le troisième point s'il vous plaît اللي هو essentiel واللي هو le fruit ديال هاد لي دو هادو هي il faut assumer la responsabilité. خصك تحمل المسؤوليه. S'il vous plaît راه c'est un art en fait ou c'est quelque chose qui s'instruit. كيف ما هضر عليها فرويد, كيف ما هضر عليها لي ديسيبل ديال فرويد, لاكون او كارل غوستافيون في لو تريتمون بسيكاناليتيك, هو ان الانسان s'il vous plaît خصو يتعلم en fait, c'est une instruction. يتعلم avec une bras de fer انه يتحمل المسؤوليه. انا عندي un problème في le travail ديالي, يعني ce n'est pas toujours le boss, ce n'est pas toujours الاداره, ce n'est pas toujours la société, ce n'est pas toujours الدوله, ولكن حتى انا عندي une part importante في هذا البروبليم هذا, في هذا لو باتوس هذا. نهار كنولي كنتعلم هذه القضيه, كنتعلم انني واحد الانسان اللي تيشارك في لي باتوس ديالو, حيت حنا اون فيت سي كوا, حنا الانسان ولا الحياه ديالنا هي مجموعه ديال لي زاكت, مجموعه ديال لي كومون ديراج, مجموعه ديال التصرفات ديالنا, وحنا النتاج ديال التصرفات ديالنا. يعني اون فيت توا خصك تحمل المسؤوليه ديال لي بروبليم ديالك. علاش؟ نهار فاش كنتعلموا اننا كنتحملوا المسؤوليه ديالنا, يعني هنايا كنوليو اون فيت قادرين, عندنا واحد لابيلوتي اننا نتجاوزوا لي بروبليم. ولكن فاش كتولي كتهرب بيان سور من لي بروبليم ديالك, هنا ما عمرك ما غادي تقدر تخرج من دوك لي بروبليم ديالك. تتبقى ديما واحد الحبيس, تتبقى باغي كادي, حيت انت اون فيت كيعجبك تلعب الدور ديال الضحيه. حيت كون فو سافي كاينه واحد الظاهره اون فيت, واحد الفينومين اللي كي مكابر نيفاست, اللي هو كيعجبنا اون فيت نعيشوا لو درام, نديروا الدراما ونعيشوا اون فيت داك, نكونوا داك لا بيرسون اللي فريمون اللي هو لا فيكتيم, هو الضحيه, وكيعجبنا الناس يجيو يطبطبوا علينا وكيعجبنا الحال اون فيت. انا جي دي واحد لا ديرنيير فوا جي لو دون ان ليفر اللي فريمون شوكون, كيعطيك دي شوز اللي خصك تقبلتيهم وهذاك ما تقبلتيهمش. شنو هذا الكتاب تيقول لنا اون فيت اللي هو ديال جوزيف ميسنجر ديال لا غرامير دي جيست, قال لك il vaut mieux être méchant que d'être en fait sous le linceul ديال لا بيتي. قال لك من الاحسن يقولوا عليك الناس راك خايب, ولا اون فيت تلعب دور الضحيه وبقى يشفقوا عليك الناس. سي بور سيت ريزون باش ما نطيحوش حنا في لا بيتي, il faut assumer toute la responsabilité باش تقدر تزيد لقدام. والوغ كيف ما قلنا pour développer une personnalité اللي forte, اللي فيها واحد لو كاريزم, اللي فيها واحد لانفلونس, اللي فيها en fait un impact, اللي فيها واحد لو leadership, il faut assumer sa responsabilité.